مرزوق مازال تخدم clandestin انت؟ مازال. مالا تديني الجزائر؟ نديك، هو انا وشني خدمتي؟ قداه تديني؟ نديك مليون. لا لا، مليون ما نقدرلوش انا. لا ما احنا رانا موالفين نكلو ب 500. بصح ماش كيف كيف الكرارس. وش ولا هذه باه زايد على الكرارس. هذه راه la 11 هذه. وشنو هي la 11؟ انا ما نعرفش la 11. la 11 هي 11 نعود. 11 نعود. اه. 11 نعود هنا. هنايا 11 نعود. راك مربيها هنا داخل. راه ولا فهموا ولا رابطها ولا فهموا. راك بهنا. راه في الكروسه مفرقه. فرق دايرها هنا وهنا. كل عود في بلاصة راه. صح. كل عود في بلاصة كاين جوج. وهذه فيها 11 نعود فيها 11 نعود. ابا يابا يابا يابا. افهم زين، القوة نتاعها 11 نعود. القوة انا عبالي لا لا لا، قلت 11 نعود حاضره. هو الريحة اللي 22. شنو الريحة هذه انت اللي راك تشم فيها؟ راني من اللي ركبت معاك وانا نشم في ريحه هنا شيء بحال موش ميت لك منهم واحدة. تو غير جبري صح؟ لا. افتح الباب. لا افتح الباب. افتح الباب.